ربنا محمد رب القلوب وعلي وهو وزيف. علام سبسكرايب الغيوب لايك في الشروق شير وفي وتمام الغروب لاغوتاي نوره محمد يهدي وعلي العصا. وزيف. سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافي السماء بغير يمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأكساهم مددا، سبحان من قسم الرزق فلم ينس أحدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. الحمد لله ذي العزة والكبرياء، وصلى الله على محمد خاتم الأنبياء.